يقول: ما كان للسجاد، ما كان للسجاد غير بكاءه حلا وعمته أتته مواسية. الله. حزن الهواشم حزن لا مثيل له، إذ إنهم ذاقوا العذاب سواسية. قد حز نحر الضوء وابتشر الدجى، وسهامهم بضفاف نحره راسية. الله. إذ رضت الخيل اللعينة. من البداية سجاد، من البداية. ما كان للسجاد غير بكاءه. الله. حلا وعمته أتته مواسية. حزن الهواشم حزن لا مثيل له، إذ إنهم ذاقوا العذاب سواسية. قد حز نحر الضوء وابتشر الدجى، وسهامهم بضفاف نحره راسية. نعم. إذ رضت الخيل اللعينة صدره. الله. أروي لكم بعض الحقائق قاسية، ركضة خيلهم ركضة اللي يطلب ثار. ظل حافر يدوس وحافر يعبره. الله. شظايا ضلوعه وصلت يمعة للسجاد، وانت تخيل ايش قد سحقوا بصدره. الله أكبر. ركضة خيلهم ركضة اللي يطلب ثار. ظل حافر يدوسه وحافر يعبره. شظايا ضلوعه وصلت يمعة للسجاد، وانت تخيل ايش قد سحقه بصدره. الله. سيف الظلمة ذابح غبشة الفردوس، واشلاء الضوء على القاع مطشر. حسين السالفة ما تنقطع بالسيف. الله الله. حسين السالفة، الله عليك استاذ. الله. حسين السالفة ما تنقطع بالسيف، مثل البير كل سوالفه بنحره، بس اللي يعرف يحب ينذبح عطشان. الله أكبر. بس اللي يعرف يحب ينذبح عطشان، اللي يحبك صدق ينطيك من عمره. أخذ يا رب لحد ما ترضى، لحد ما ترضى كان يصيح، وانطاهم حزام حزام من ظهره. ضحى بعلي الأكبر وبعرس جسام وعبد الله الرضيع وبسمته وعطره ورقية، والعباية تبكي دم وتراب. الله. تبكي دم وتراب، حمامة تشوف عشها احترق على الشجرة. وابو فاضل، ابو فاضل الخلصهم وظل متروس، فطن ما خلى ما يفوت من حدره، ودموع العليلة تطيح على المرسال. الله. تدر الراسه فوق الرمح ما يقرأ. الله. ودموع العليلة تطيح على المرسال، تدر الراسه فوق الرمح ما يقرأ، وعاف ام البنين بلا فكر لا راي، تبكي وقاعدة على الدرب تنتظر. وزينب، زينب عمت عين منين ما تندار، تلقى اطفال ثكلة وجثث متوذرة. الله. وتشوف الحسين على الرمل ممدود، الشمس غيرت لون عمامته الخضرة. وتشوف الحسين للشمس ممدود على الرمل ممدود، الشمس غيرت لون عمامته الخضرة. وقلب الخيمة، قلب الخيمة كان أشبه بقلب معون. الله أكبر. أكو باثنينهم نيران متوجه. الله أكبر. قلب الخيمة كان أشبه بقلب معون. أكو باثنينهم نيران متوجرة، كسرها انطاها قوة، الباوع لها يشوف شجاعة علي وحكمة فاطمة الزهر. شجاعة علي وحكمة فاطمة الزهر.